السلام عليكم، مرحبا بكم. هو فين ويرجع عاوتاني. Alors اليوم بغيت ن partager معكم هذا الحي، ها هو باقي خاوي، فيه les opportunités، فيه ما يدار. كيبان ليا هنا les appartements haut standing، moyen standing، بحال الحي الجديد ديال كاليفورنيا، ولكن هذا باقي خاوي عليه. الحي ديال كاليفورنيا داك الجديد اللي لتحت عمر، نقول لك واحد زعما les immeubles اللي تبناو واحد 90% عمرو، اما هذا باقي خاوي. ها انت شوف les appartements باقيين خاويين، شوف لها فيه les bureaux وفيه حتى les apparts. ها انت شوف هذيك l'immeuble كامل باقي خاوي. حي زوين مريح، غير المشكل اللي كاين هو انه كاين ليه كوزيمار ديال السكر. ما عرفتش انايا واش غيكون التلوث ولا لا، ولكن هنا تيبان ليا زعما الناس شاريين والناس ساكنين في الجهة الاخرى اللي عامره، ولكن هاد الزنقة باقا خاويه، هاد الزنقة باقا جديده. ها انت شوف les immeubles اصاحبي، شوف les immeubles مبنيين وخاويين. زعما هاد الحي فكرني في الحي ديال الفردوس في كان l'usine ديال اتاي، تا هو بحال هاد le style، ولكن هذا تيبان ليا plus classe. كاين تا شقق ومحلات، les magasins. انا هاد الزنقة عجباتني صراحه، هاد الزنقة بالذات عجباتني. انا نوريكم من شنو كاين. l'usine ديال كوزيمار ديال السكر. هذا شوف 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 les immeubles طالعين R+5 خاوين، يعني اللي بغى يعزل كاين العزلة. و حتى ال design ديال les immeubles حتى هو زوينين صراحة. طيب يكونوا les studios هذا، attention les appartements هما النوامر. حنا كاين في Roches Noires دابا، النوامر هنا لكم حتى ال design ديال البيبان وداكشي حتى هو زوين. شوف تبارك الله شي ناضي صراحة، ناضي تبارك الله، داكشي واعر. Alors باش تدخلوا لهاد le quartier وتعرفوا plus d'informations على هاد ال projet هذا، وباش تمشيو ليه نيشان ب Waze ولا Google Maps، ما عليكم الا تدخلوا لفينواي.com. هنا كاينين كاع les annonces ديال كاع les sites كاملين كتلقاوهم هنا، وتجيو هنا وتكتبوا الكود ديال هاد le projet اللي هو Roches. غتكتبوا Roches غتطلع الاولى الكود ديالها، غتكليكيو عليها غيجيبكم حتى le quartier فين كاين هو هذا. عندكم les informations، le prix، la superficie، وتقدروا تدخلوا هنا ال projet وتشوفوا التصاور ديالو كاملين او تشوفوا les informations كاملين. وحتى هنا الى هبطتوا حتى لتحت يمكن لكم انكم ديروا Waze او لا Google Maps باش يديكم ال projet نيشان، وتما تشوفوا وتسولوا على les appartements اللي يعجبوكم. كيكون كانت هنا منطقة صناعية. تشوف دابا هذا هو المشكل. تا هاد السلام عليكم، كيف شريف بخير؟ هادشي اللي كيطلع هنايا واش كاين la vapeur؟ la vapeur ديال الماء. الماء ديال ياك ما كاينش تلوث؟ ماشي تلوث. شو دايرة؟ la vapeur. هذيك l'usine ديال السكر ياك؟ الا درتي دابا بغيت دير البراد ديالها يبان لك la vapeur. بحال داكشي. قول لي دابا ديك la vapeur، هذاك l'usine اللي كان فيه ال produit chimique ما حيدوه من هنا. هذيك الشوديره. الشوديره. كتبرد. كاين شي لوزينات هنا تيديروا produit chimique ولا شي حاجة والو، كما قلتي انت 70 عام وانت ساكن هنا الحمد لله tranquille. وهذا هو الحي من هنا، هاد البلاصة عمرات، كاين البلايص اللي en parallèle اللي باقي خاوي اللي كنت فيهم، ولكن هذا هو اللي بدا، هذا هو الحي الاول اللي بدا. نفس تبين لك كيفاش غيكونوا هذوك البلايص. ها انت شوف بحال pour les bureaux راه عامرين تبارك الله كاملين. كاين هنايا الناس les professionnels اللي بغيتي، هنايا كاين les sociétés، هنا راه حتى الناس اللي باغيين يديروا les médecins، les notaires. بلاصة صراحة زوينة classe. وهنا كما كتشوفوا هاد الزنقة هي الاولى كانت تبنات، راه باقي تما l'opportunité عاوتاني لها. الشيء هنا الناس المحلات التجاريه، راه كاين هنا خدمات، les fruits secs. المهم داكشي اللي دار شي حاجة تيديرها ديرها outstanding صراحه. هو ناضيه، كلشي ناضي. شو les résidences، والله الا فكرني في كاليفورنيا. هذا mixte ما بين كاليفورنيا ولوزين ديال الفردوس. كاين فيديوهات ديالهم بجوج، وحتى واحد الحي اللي كاين في الولفه حتى هو جانب تيشبه لهم واحد شويه، mix ما بين كاليفورنيا، الولفه ولوزين ديال الاتاي. ناضي تبارك الله، résidence غالي الجو. هادشي اللي قلت لكم دابا، بحال دابا هاد ما عرفتش واش كيبيع ولا تيصاوب. الا كان تيصاوب مشكل، كان تيبيع ماشي مشكل، تيبيع الجوانط وداكشي، ما كاين صداع دابا. Faut faire attention شنو غيدار لتحت، حيت مهمة طرحت البال هي شنو غيدار لتحت. تبارك الله شو مخبزة كي دايرة، مخبزة ناضية، داكشي ناضي. ايوا فاش كيكون البني والبلاصة و standing، راه حتى les équipements، les commodités تيكونو تما standing، فهمتي؟ الخبازة تكون ناضية، مول الحانوت ناضي، مول الزريعة ناضي، la salle كاين ليه la salle حتى هي زوينة. كان بات لي هادي la salle، شنو هو هذا؟ فلتر جيم، ما عرفتش واش كيبيع les équipements la salle ولا la salle. الا كان la salle راه مشكلة بالنسبة للناس اللي ساكنين هنا، بقاو يسمعوا الرديخ ديال ال deadlift. تا الزنقة عاوتاني. ومن بعد البلاصة بانت ليا عمرات عامرة زعما، كاين البلاصة اللي لها اللي بانت ليا خاوي. شتي هنايا راه عامر داكشي. Résidence حبيبه، Easy Tools. المهم هنا كيبان كتعطيك نظرة عاوتاني على كيفاش غيكون هادوك اللي خاويين دابا. داكشي high class، قهيوة واعرة.